دايما اطلعها من الفرن تهبط مني او يكون قلبها غامق ومليانه فراغات كتير. دي الشكوى المتكرره للكيك اللي مفيش بيت بيستغنى عنها. كيكه الشاي العاديه اليوميه على الاقل لازم نعملها كده مرتين في الاسبوع، احلى فطار او عشاء جنب كوبايه شاي بلبن او نسكافيه. يلا نشوف هنعملها بمقادير مظبوطه ازاي، بس يا ريت نصلي للرسول. في البولة هضيف 4 بيضات بدرجة حرارة المطبخ، نص معلقة صغيرة من الفانيليا البودر، وكوباية وربع من السكر. بفضل جدا يكون فاتح وحبيبته ناعمة عشان ما يغمقش قلب الكيك. سواء هتشتغلي بالخلاط او المضرب الكهربائي، مش عاوزاكي تستعجلي ابدا على الخطوة دي. افضلي اضربي في البيض والسكر لحد ما يفتحها معاكي ويكون لونه عامل زي الكريمة، لان الخطوة دي بتفرق جدا في الكيك. جبت بقى ليمونه حلوه كده غسلتها وبشرت القشره الخارجيه، بتخلي بقى ريحه الكيكه تحفه. جربوها بالتكه دي هتعجبكم. كوبايه الا ربع من الزيت، بس يفضل يكون نوعيه كويسه، او زيت وزبده او سمنه. انا ضفت زيت مع سمنه بلدي. هرجع اشغل تاني المضرب، ومعلقه الخل الكبيره هضيفها، الحقيقه كنت هنساها. بعد كده بقى هجيب كوباية من الدقيق والمنخل. الدقيق بنضيفه على دفعات مش مرة واحدة. أول كوباية بنخلها وارجع أشغل تاني المضرب الكهربائي على السرعة الهادية، كله في اتجاه واحد لحد ما الدقيق يختفي. وبعد كده هعاير كوباية ونص تاني من الدقيق أنخلهم مع معلقة كبيرة من البيكنج باودر. كل المكونات الجافة الحقيقة لازم تتنخل عشان يكون قلب الكيك هش مش مكتوم. ملاحظين لحد الآن أنا ما ضفتش الحليب، هقول لكم هضيفه إمتى. نخلت بقى كل المواد الجافة والبيكنج باودر، ونرجع نضرب تاني على السرعة الهادية خالص لحد ما دي يختفي. سخنت شوية حليب في كنكة وعيرت بنفس الكوباية اللي عيرت بيها كل المكونات، كوباية الشاي العادية اللي موجودة في أي بيت عشان ما يكونش فيه لخبطة. الحليب السخن يا جماعة بنضيفه على دفعات مش مرة واحدة عشان البيض ما يستويش، شوية بشوية كده مع الاستمرار في الضرب. شايفين ايدي كلها في اتجاه واحد. بعد بقى ما اخلص كميه الحليب هضيف شعره الملح، مش محتاجه ان انا افضل اضرب في خليط الكيك كتير. اول لما الدقيق يختفي خلاص بوقف المضرب تقلبتين تلاتة كده بالمعلقه عشان اتاكد ان مفيش دقيق في نهايه البوله. شايفين بقى الخليط لا تقيل ولا خفيف، القوام المتوسط هتديكي كيكه ناجحه. ممكن تشتغلي في قالب مقاس 26 او 28 على حسب السمك اللي بتحبيه. بطنته بالسمنه والزيت ونزلت بالخليط التحفه ده خبطتين ثلاثه كده بقى على رخامه المطبخ، وكنت مولعه الفرن من قبلها ب5 دقايق درجه حراره 180. هضيف القالب على الشبكه في الرف الاوسط، هتقعد معاكي بالظبط 40 دقيقه، وان شاء الله بعد ما تستوي هوريكم شكلها. عاوزه اقول لكم وانا بطلعها من الفرن ريحتها كانت جايبه اخر الدنيا. طبعا احنا ما كناش صابرين عليها تبرد، لان انا كنت عاملاها الصبح على الفطار. قلت لهم مش هعمل لكم سندوتشات ولا حاجه ولا فطار، هاكلكم كيك وشاي بلبن. ينفع كمان على العشاء ما بين الوجبات. الشتاء دايما عاوزين ناكل حاجه حلوه، مفيش احلى من الكيكه اليوميه البسيطه اللي موجود مقاديرها في كل بيت. اعمليها بنفس الخطوات والترتيب اللي انا قلت لك عليه في الفيديو، استحاله تفشل منك. حتى لو بتبوظ منك كل مره جربيها المره دي على طريقتي وشوفي الطعم تحفه ولا غلطه فيها. طبعا هو المفروض نستنى تبرد وناكلها، لكن مين بقى هيستنى. كنت سايبه براد الشاي على البوتاجاز عشان نعمل الشاي باللبن، ونقطع كده ونشوف قلبها عامله زي بسم الله ما شاء الله. ولا غلطه، سكر مظبوط، هشه زي القطن، ما فيهاش فراغات في قلبها كتير، والمسام الواسعه وكمان فاتحه، وطعمها خرافه خطيرة. جربوها ان شاء الله هتعجبكم جدا جدا بنفس المقادير اللي قلت لكم عليها. منتظرة رأيكم فيها، وتنسوا اللايك والشير، وباي باي.